صباح النور، صباح الخير على اعز واغلى مشتركات عندي. كي صبحتوا حبيباتي؟ انا غاية الحمد لله يا ربي. اليوم نضت جبت لكم، بغيت نشارك معكم الروتين تاعي. نضت صباح بكري، هنا كانت شيرات مع 8 تاع الصباح. جمعت تقهويت غير مع روحي. راكو عارفين هذيك كيما يكونوا هكا ولادك راقدين وكاع، تنوضي تشربي هذاك الكاس تاع قهوة ولا كاس تاع حليب في عقلك تعقلي عليه، وتنوضي للشقاك يعني بكل طاقة، كلك طاقة. تقهويت كيما قال لك الجود بالموجود، كل مرة وش عندي وكل مرة باش نتقهوى، والحمد لله يا ربي. المهم بعد اللي تقهويت كنت نايضه direct شيرات حالفه على الكوزينة. نوض directement على الكوزينة وقلت انا ندير لها nettoyage خفيف، يعني نغسل شوية مو هذوك المنظمات كانوا عندي مسخين، كيما هاد القبب تاني كانوا عندي يعني مسخين هكا. بغيت كيما نقولوا كيما هادو شيرات كانوا عندي نقيين، بصح هذيك اللي ترفدهم كانت ميدمه، درت لها ال produit. تاني كانت عندي ال friteuse كيما شفتوا، هذيك واحد المرميطه صغيرة انا دايرتها friteuse، ما نخليهاش شيرات حتى تكحال. ما نكذبش عليكم انا مقلة هذيك تاع البطاطا اللي كي تكون كيما هكا كحلة ومبهدله، ما نكذبش عليكم شيرات نعيفها تاع نيشان. ما بعد انا ما نبغيش باش تكون عندي مقلة كيما هكاك في داري، نبغي كيما نقولوا المقله تاعي تكون كيما المقالي الاخرين، غير تبدا تحمر شوية ايا ندير لها produit ونحكها تخرج تشعل شعيل. وهنا تاني كنت نغسل هكا من جهة مجيت يعني مجيت ال cuisinière، شتو هكا مجيت ال cuisinière ديما تتيدم الحالة، الحيط من تما كاع يتيدم. alors هكا كل مرة على مرة نرش هكا جوج رشات ولا ثلاثة تاع ال produit ونحك بال Isis ولا جافيل، تخرج تشعل شعيل. وهنا كما كنتو تشوفوا بقيت نغسل في هذوك المنظمات تاعي، بقيت نشارك معكم غير بشوية بشوية. شوفوا هذيك ال friteuse تاعي هذيك الصغيرة كيفاش خرجت البنات، تخرج تشعل، يعني ديري لها هذاك force express، هذاك pratique بزاف ويساعد بزاف بزاف، يعني والله غير عملي. وهنا تاني حطيت هاد الصفايات تاني البنات، صراحة تدبيره بزاف شابه، déjà كنت شاركتها معكم في القناة، تاع يعني الصفايات كي تاع السدادات هذوك تاع الحليب كي يتوسخوا لكم، كاين اللي كاع ترميهم، كاين اللي تخليهم هكاك موسخين. انا لا، ندير لهم la javel، ندير لهم الجافيل ونخليهم ساعة ساعتين يولوا يشعلوا شعيل شغل شريتوهم جدد. هنا تاني ال cuisinière تاعي كان في حاله، نحيت لها هذوك قلعت لها كاع دوك les pièces تاوع هذوك الحدايد تاوع تاني بغيت نغسلهم، حكيتها هكا واحد الحكة الله الله، يعني درت لها غير شوية تاع produit، يا ما تكثروش شوية تاع produit، وعلى حساب كيما نقولوا لا نتوما كنتو خليناه موسخ ولا، يعني انا ما كانش موسخ بزاف بزاف، شوية شوية. هاد الحدايد واش ندير لهم؟ يعني التدبيره اللي نديرها انايا نحميهم، نشعل عليهم الغاز، نخليهم يحماو شوية، ندير لهم produit. هذاك شغل كي ديري لهم ال produit وهو حامي، يعني الحديد حامي، غادي يعاونوك، يعني هذاك ليدام غادي كاع يهود خفيف. صراحة البنات انا دائما نغسلهم، يعني كون ما نغسل ال cuisinière نغسل مع هاد الحدايد، ما نخليهمش يتيدموا، parce que en cas خليتوهم يتيدموا وطول عليهم الحال كيما نقولوا حنايا غادي هذاك ليدام يلصق، غادي même تعي ديري produit وتعي ما غاديش يطيروا لك وغادي يتبهدلوا. صراحة زعما انا نبغي دائما نغسلهم وما يشدوش، كي يكونوا مقيين كيما هكا دائما تنقيهم ما غاديش يشدوك. وهنا directement مشيت جبت هذيك الكروفات، هذيك كيما نقولوا لها حنايا هذيك الكاباتشا الصغيرة، احنا نسموها كيما هكا كي تكون الكامبا صغيرة. déjà كنت شاركتها معاكم خطره في القناة وقلت لكم باللي كاش نهار نشاركها معاكم، يعني كنت دايرتها في ال congèle وقلت لكم كاش نهار نجبدها نشاركها معاكم. شفتوا قشرتها، قلعت لها كاع هذاك القشور تاعها. صراحة انا شريت نبغيها في la soupe، يعني هذيك الصغيرة كي يجيبها الزوج نقول له ديرها لي، نجيبها لي نديرها في la soupe، ولا نبغي شيات نقليها بالبصل ونعطرها ونديرها في البوراك. هاد المرة قلت علاش ما نشاركش معاهم الطريقة تاعي اللي كنت نديرها بزاف بزاف في رمضان، نلم هذيك الكروفات الصغيرة كيما نقولوا حنا الصغيرة هذيك اللي ما تنجميش تقليها هكاك ولا، parce que نصها راه كاع يعني كاع جلاخ. قلت انا يا علاش ما نلمهاش كيما نقولوا حنايا ونشاركها معاكم. قشرتها مليح مليح ونبغي نديرها شيرات مالكي بنتي، نبغي نديرها ب la sauce. صراحة بالنسبة للناس اللي كيما نقولوا ما يقدروش يشرو الكروفات الغالية، راها توصل حتى 200 250 غالية، كاين اللي ما يقدرش يشريها. وتجي في خاطره ياكل كروفات، علاش لا؟ غير كيما هكاك هذيك تنباع يعني تلقايها هكا عند الحواته، تلقايها ب90,000، تلقايها ب80,000، تشري رطل. انا بعد هذاك اللي درته قيس رطل هكا واحد 600 غرام، وديريها يعني تقشريها قشور تاعها ساهله، كي تكون صغيرة تتقشر خفيف ما غاديش تغابنك، وتقليها وديريها لولادك ب la sauce، ولا تكوني غير انت والزوج تاعك، يعني فيها واحد البنه surtout هذيك الصغيرة فيها بنه الله يبارك تهبل. وهنايا اش مشيت ندير؟ مشيت قلت انايا كل يوم بطاطا مقلية كل يوم، صراحة شيات ملينا، يعني لازم تشاركي معاها كاش حاجة واحدة اخرى. وانايا البنات عندي وحتى الزوج يبغوا بزاف البطاطا، البطاطا شيرات انا sachet تدمر sachet، ما نكذبش عليكم ما تشدليش. درت بطاطا كوشة، يعني عطرتها، درت لها كاع العطور، درت لها ثاني كركم، سكنجبير، فلفله كحلة، زعفران، شوية تاع زعفران والملح وكمون، ودرت لها الشيره ثاني قزبر مطحون هذاك اللي كنت شاركته معاكم، وندير لها 3 مغارف تاع زيت ومغرف صغيرة مايونيز ونص مغرف موطارد. خلطوا هاد الوصفة تجي بزاف شابه، يعني بطاطا كوشة مشوية في ال four، ما نديروا لها لا ما لا والو، تجي كيما هكا في ال papier cuisson وشويها، سرحيها هكا، ما ديريش حبه فوق حبه، شو سرحيها كيما هكا، تجي فيها واحد البنه ما نحكي لكمش. bon حبيبتي انا صراحة هذا الروتين يعني شوية قديم، كنت مصوراته وما شاركتهش معاكم. بالنسبة على بالي بلي غادي تقولوا مالها هاد الكارديغو لها لابساته تاني مراة تقعد غير لابساته، لا شيرات انا هذا كارديغو خلته غير للتصوير، يعني كنت نستر روحي به من داك هكا ما كنتش لابسه، ولا نكون في الدار هكا ما كنتش لابسه، نستر روحي به، شغل نديره غير نصور به، كي نصور الفيديو بالك فيه 5 ثواني ولا كيما قالك 10 ثواني ولا نعاود نولي نقلعه. وهنايا بعد اللي جا الزوج جاب لي، كنت موصياته شوية على شوية فلفله، جات في خاطري شيرت والله غير جات في خاطري، وكنت موصياته على هاد العلك تاني، هاد العلك شعل شباب يا البنات، يخلي واحد الريحة في الفم تهبل تهبل تهبل. Normalement يدير 16,000 ولا 17,000، بس صراحة واحد الريحة، هذيك الريحة تاع ال fraise تقعد في الفم ما شاء الله. وهنا كان جاب شوية سقايط البنات تاني الكسرة وليمونات. هنا درت سلطة عادية بصل وطوماطيس كيما تعرفوني انايا الطبسي الرسمي تاعي اللي كاع ما نبدلهش. قليت لهم شوية تاع frites normal بالزيت، وتاني بعد اللي خرجت ديك البطاطا شيرت نص ساعة طيب، ما تطولش كاع، نص ساعة تجبديها تحمريها شوية من الفوق 5 دقائق c'est bon. وهنا هذيك الكروفات بعد اللي قليتها بالطوماطيس، يعني ديروا لها طوماطيس تاع القوطي ولا ديروا لها يعني الطوماطيس تاع الحبة. افطرنا الحمد لله يا ربي، غسلت الماعن تاعي، وهنايا مشيت باش يعني ننظم، بغيت نفوت يعني جفاف خفيف، قلت علاش قبل ما نفوت هذاك الجفاف الخفيف ننظم يعني القش نتاع بنتي جينان، يعني بنتي الصغيرة. تعرفوا هاد القش يعني القجوره دايرتهم، هاد القجوره دايرتهم شغل لتحت توصل لهم على العام، شما ننظمهم شما نطبقهم تحلهم وتعاود ولي كلش تجبده وكل شي يولي في الارض، والله العظيم الا نضل نطوي فيهم. شوفوا هنايا راني ننظم لها في قشها، القش تاع برا وحده و les grannières نديرهم وحدهم هكا باش البنات يعني تكونوا منظمين، و même كيما نقول تعرفوا واش تلبسوا لولادكم وتعرفوا ولادكم شا عندهم قش. انا كيما هكا نبغي روحي نكون منظمة باش نعرف ولدي يعني تعرفي ولدك ولا بنتك شا عندها قش. كيما نقولوا حنايا ما تقعديش غير تشري غير تشري، من داك تكون عندنا حاجة وخاطر تكون مربله علينا ومرونه علينا حالتنا، والله ما نعرفو، تقولي ملي ما عندهاش. على بها تبغي تنظمي اموراتك هكا باش تعرفي روحك شا عندك وشا ما عندكش. وهنايا كملت بعد اللي كملت هذاك يعني طويت هذاك القش، استفت لهم les jouets تاعهم خليتهم يلعبوا، مشيت نفوت جفاف خفيف. انا ما نبغي صراحة نوض الصباح على بكري، بصح ما بغيتش باش نجفف عليه هذيك الكروفات شيرات كي تقليها تطلق واحد الريحة في الدار، يعني كنت تكوني سيقتي قبل الفطور هكا كلي ما درنا والو. على بها انايا عفوا كي فطرنا نحل يعني كاع التواقي ونبدا بالجافيل والكريزيل نقي الحالة ونقلع هذيك الريحة تاع الحوت من الدار. وهنا حبيباتي شتو صورت معكم جنان وكانت تلعب فوق ال potager، هذاك هو المقر تاعها الرسمي، potager على العام والمغارف. المهم انا حبيباتي ما بغيتش نشارك معكم العشاء، يعني والله ما كنت عيانه عيانه عيانه، درت لهم كغاتا خفيف كيما هكا كاش نهار نشاركه معكم، جا فيه واحد البنه ما نحكي لكمش. تعرفوا كنت هذا وين خرجته من ال four، قلت علاه ما نصورهش، زعما الا بغاوه شيرات نعاودها لهم. ونشاركها معاهم كاش نهار. صراحة تجي بنته بزاف بنينه بالبيشاميل، و يعني تبغي ديري poulet haché، تبغي ديري viande hachée، وكل واحد على حساب المقدور تاعه. وتاني بالفرماج تجي بنتها بنه. انا les gratins البنات تاع اللي فيهم الفرماج واللي فيهم la béchamel يعجبوني بزاف بزاف، وصراحة نبغيهم. شوفوا القوام تاعها كي يخرج ديك السخانه كي راهي، الله الله شنحكي لكم. شوفوا كي محمرة من الفوق، pourtant مانيش دايرت لها يعني fromage râpé من الفوق، والله ما درت لها، يعني غير هذيك البيشاميل نحطها هكا نسرحها من الفوق وتعطيه هذاك اللون، هذاك bien doré، ويجي فيها بنه وهذاك الفرماج سايح. يعني انا البيشاميل شيات ما كذبش عليكم، نبغي نكثر فيها الفرماج، نبغي نعمرها فرماج. وهنا الحمد لله يا ربي بعد اللي تعشينا، ما يعني شوفوا ستفت كاع هذوك الاخر تاوعي، هذوك العلب تاوعي، ستفت كاع الصوالح تاوعي لبلاصتهم، تنقات الحالة الحمد لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ونقول لكم نتلاقاو في nouvelle vidéo. بغيكم بزاف بزاف. اللي وصلت لهنايا ما تنساش تخلي لي j'aime و commentaire صغير. باي باي.